شايف ان الووتر سلايدز او الزلاجات المائية معمولة للاطفال؟ فالنهاردة انا جاي علشان اغير رأيك تماما عن الفكرة دي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انا عمرو عابدين، والحلقة دي هنتكلم عن اخطر 10 زلاجات مائية في العالم. الزلاجة المائية صامت بلامت الموجودة في ولاية فلوريدا في أمريكا واحدة من أخطر الزلاجات المائية الموجودة في العالم. أول حاجة هتشوفها لما توصل لشاطئ الملاهي المائية هو جبل متغطي بالتلج وعليه بيت من الخشب على القمة، وارتفاع المكان ده بيعادل ارتفاع مبنى مكون من 12 طابق. ومن فوق بتبدأ رحلتك مع الزلاجة المائية واللي بتنزل بيك من ارتفاع 12 طابق بسرعة بتوصل ل 100 كيلو متر في الساعة. الزلاجة المائية إنسانو الموجودة في البرازيل هي تالت أعلى زلاجة مائية في العالم، وبيوصل ارتفاعها لارتفاع مبنى مكون من 14 طابق. وأصعب حاجة فيها إن المنزلق بتاعها شبه عمودي لدرجة إنك هتسقط المسافة دي كلها في 5 ثواني بس، واللي في الغالب هيمر عليك فيهم شريط حياتك وإنت بتنطق الشهادتين. الزلاجة المائية قفزة الثقة أو ليب اوف فيس الموجودة في جزيرة أطلانتس بالبهاماس هي اسم على مسمى، لأنها هترعبك وهتحتاج فعلا ثقة علشان تقدر تاخد القرار بركوبها. وأصعب حاجة فيها بعيدا عن ارتفاعها الشاهق هو إنك هتعدي فيها من تحت بحيرة صناعية مليانة بأسماك القرش، والمنزلق بتاعها متصمم على شكل معبد من معابد المايا، ولما تنزل في الأنبوبة الإزاز الشفاف وتعدي من بين القروش هتدعي إن الإزاز يمسك نفسه لحد ما تعدي. الزلاجة المائية L2 الموجودة في النمسا هي مصدر فخر الملاهي المائية النمساوية، وتعتبر أول زلاجة مائية تتعمل بمرحلتين. وبتبدأ الرحلة بتاعتك في الزلاجة L2 بإنك بتدخل كابينة من البلاستيك واللي بتاخدك في رحلة سقوط لمسافة 5 طوابق لتحت، وبعد السقوط لل5 طوابق دول بتبدأ بقى الدورانات العنيفة جوه الأنابيب. الزلاجة المائية كليمنجارو الموجودة في البرازيل موجودة خارج مدينة ريو، والزلاجة عالية جدا لدرجة ان السكان ما بيخاطروش بانهم يطلعوها، ومحدش بيقرب ناحيتها غير السياح المدمنين بالادرينالين. وارتفاعها تقريبا 50 متر، يعني ما يعادل عمارة مكونة من 17 طابق. وتعتبر تاني اعلى زلاجة مائية في العالم بعد زلاجة فيروكت اللي هنتكلم عليها قدام. وبجانب ان ارتفاعها 50 متر، زاوية الميل بتاعتها 60 درجة، وده بيخلي اللي نازل فيها سرعته بتوصل ل 100 كيلو متر في الساعة. ويلدر بيست وماموث هم أطول رحلتين بالزلاجات المائية في العالم، والاتنين موجودين في حديقة سانتا كلوز بإنديانا، والاتنين بيوفروا رحلتين مليانين بالسقطات والانحدارات الخطرة في رحلة مسافتها أكتر من 500 متر. وتم افتتاح زلاجة ويلدر بيست سنة 2010، وكانت وقتها أطول رحلة زلاجة مائية في العالم. أما في سنة 2012 الرقم القياسي بتاعها اتضرب بافتتاح زلاجة ماموث الموجودة في نفس الحديقة، واللي رحلتها بتستغرق 3 دقايق. الزلاجة المائية أكوا لوب الموجودة في أكسونفورد باستراليا تعتبر واحدة من أكثر الزلاجات إثارة في العالم، والزلاجة المائية دي ممكن توقف قلبك من الرعب قبل ما يرجع ينبض تاني من الإثارة، وهتحتاج لشجاعة كبيرة جدا علشان تستحمل الزلاجة دي. واللي صمم الزلاجة دي وصفها كالتالي: قبل ما تبدأ الرحلة هتدخل جوه كابينة من البلاستيك وهيتقفل عليك جواها وتفضل منتظر بتوتر العداد، واللي عند اخره الارض هتتفتح من تحت رجليك وتقع لمسافة 6 طوابق تقريبا، بعدها تطلع في الدايرة بسرعة بتوصل ل60 كيلو متر في الساعة، وتبدأ تاخد المنحنيات والدورانات لمسافة 90 متر تقريبا قبل ما توصل في الاخر لنهاية الرحلة. الزلاجة المائية سكوربيون ستيل أو ديل العقرب موجودة في ويسكونسن بأمريكا، والزلاجة دي بتعادل ارتفاع مبنى مكون من 10 طوابق، وطول الرحلة تقريبا 120 متر، وتعتبر مكان ممتاز علشان تواجه فيه أسوأ مخاوفك. وبرضه بتدخل في كابينة من البلاستيك وبتتفتح الأرض من تحت رجليك بعد 3 ثواني، وبعدها بتبدأ في سقوط شبه عمودي تقريبا بدون أي ميل. والأنبوبة بتاعت الزلاجة شفافة علشان الناس تشوفك من بره، وعلشان كمان بالمرة يزودوا لك جرعة الرعب، ده على اعتبار إنها ما كانتش مرعبة يعني بما فيه الكفاية. الثلاجة المائية في روكت الموجودة في كانساس سيتي في أمريكا هتجيب لك قشعريرة في كل جسمك وهتخطف قلبك من الرعب، لكن مع ذلك هتجذبك ليها غصب عنك. وتعتبر الزلاجة دي أعلى زلاجة مائية في العالم، وكلمة فيروكت هي كلمة ألمانية معناها مجنون. وتقدر انك ترجع في كلامك وتراجع نفسك وانت طالع لمسافة 17 طابق على رجليك. ولو الارتفاع لوحده مش كفاية فسرعة الانزلاق عليها بتوصل ل 100 كيلو متر في الساعة. والزلاجة دي مصنفة في موسوعة جينيس للأرقام القياسية كأعلى زلاجة مائية في العالم بارتفاع 51 متر و38 سنتي. وتم افتتاح الزلاجة دي سنة 2014، لكن أي حد ناوي يركبها لازم ياخد باله لأن سنة 2016 حصلت حادثة ومات فيها ولد عنده 10 سنين، وأعلنت بعدها البارك إن الزلاجة هتتقفل للأبد.
زلاجة جوميرا سكايرا الموجودة في حديقة ذا وايلد وادي الموجودة في دبي تعتبر أعلى زلاجة مائية خارج أمريكا الشمالية والجنوبية، وارتفاعها بيعادل ارتفاع مبنى 11 طابق، وبتوصل سرعة النزول عليها ل 80 كيلومتر في الساعة. وبالرغم من إن الرحلة بتستغرق تقريبا 10 ثواني بس، إلا إنهم هيكونوا من أجمل 10 ثواني هتقضيهم في حياتك. لو الفيديو عجبكم اعملوا لنا لايك، ولو عايزين تشوفوا فيديوهات أكتر لينا دوسوا على أي صورة من الاتنين اللي قدامكم دول.